Salam alaikum et bonjour tout le monde. مرحبا بكم معايا فيديو جديد ديال لا فيسكاليتي بالخصوص لامبو سور لي ريفونو. الفيديوهات اللي فاتوا شفنا en général l'impôt sur les revenus, شفنا les revenus professionnels, شفنا les revenus salariaux. Donc هاد المرة غنشوفو les autres revenus. Donc غنشوفو les revenus agricoles, les revenus fonciers et les revenus des capitaux mobiliers. Donc نبداو بالاولاني اللي هو les revenus agricoles. Donc les revenus agricoles, tout simplement, ils sont les bénéfices réalisés dans le cadre de l'exploitation agricole. كيكون عندي واحد لونتربريز يعني ذات طابع زراعي ولا فلاحي، عندها واحد لاكتيفيتي اغريكولتور ولا يعني كدير الزراعه بالفلاحه. دونك شنو هو الغوفوني اغريكول؟ هو داك البينيفيس اللي كتحقق. سي بون. دونك لا باز امبوزابل ديال هاد لو غوفوني اغريكول، la détermination de la base imposable se fait de la même manière que le régime de résultat net réel. Ça veut dire كناخد البرودوي ناقص لي شارج ديالي، كنعطيني واحد الريزولتا كونطابل، كندير ليها التريتمون ديالها لي تريتمون فيسكال. Ça veut dire كنزيد لي ريانتيغراسيون ناقص لي ديدكسيون، كنحيد الديفيسيت باش يعطيني واحد الريزولتا فيسكال نيت، كنابليكي لو باغيم ديالي. سي بون، هذا هو الريجيم دو ريزولتا نيت ريال. بالنسبه للكونديسيون ديال ان هاد لي سوسيتي هادو يكونوا يعني اسوجيتي يعني يكونوا soumises à l'IA, à les sociétés. Donc, les sociétés agricoles réalisant un chiffre d'affaires supérieur à 5 millions de dirhams. Donc, les sociétés agricoles, بالطابع الزراعي ولا الفلاحي، ملي كيحققوا واحد الشيفر دافير انيوال كبر من 5 مليون درهم، اوتوماتيكمون كيكونوا خاضعين ليها selon le régime de résultat net réel. Donc, نمشيو للريفوني الثاني، هو الريفوني et profit foncier. كما كتلاحظوا هنا يعني جوج ديال لي موكلي، عندي لو ريفوني فونسيي اي بروفي فونسيي. دونك شنو هو لو ريفوني فونسيي وشنو هو البروفي فونسيي؟ نبداو بالو ريفوني فونسيي. Ce sont les revenus provenant de la location à l'état nu des immeubles bâtis et non bâtis et des constructions de toute nature كيتسمى الريفوني فونسيي urbain. من بعد ainsi que des revenus provenant de la location des propriétés agricoles y compris les constructions et le matériel affecté كتسمى الريفوني فونسيي رورو. دونك هاد الريفوني فونسيي فيه جوج حوايج. داك الريفوني اللي اولا عندنا لا لوكاسيون، ملي كنقول ريفوني فونسيي كنهضر على لا لوكاسيون، الكراء. دونك الريفوني يعني provenant de la location à l'état nu des immeubles، ملي كنكري انا واحد الدار ولا الديور ولا عمارات او لا، ولكن à l'état nu ça veut dire non meublé، ما فيهمش الاتات ميم اتتينش. دونك يكونوا باتي اي نون باتي، ça veut dire يكونوا مهيكله ولا غير مهيكله، اولا دي كونستركسيون دو توت ناتور، انشاءات كما بيكون النوع ديالها. ملي كنكري انا هاد لي زيموبل هادو لي كونستركسيون اكسيتيرا كيتسمى الريفوني فونسيي اوربان. اون فوا انا كنكري يعني واحد البروبريتي ولا واحد التيران اغريكول، يعني دون لو كادر ديال يعني دو لاغريكولتور، كما قلنا ainsi que des revenus provenant de la location des propriétés agricoles. ملي كنكري انا واحد البروبريتي اغريكول يعني يا كومبري فيها حتى لي كونستركسيون، داخلين حتى لي كونستركسيون هنايا لي كونستركسيون ديال هاد البروبريتي اغريكول، وحتى الماتيريال ديال هاد يعني البروبريتي اغريكول، اولا الماتيريال اللي متعلقين بالفلاحه ولا الزراعه، ولا لي كونستركسيون اللي متعلقين بالفلاحه ولا الزراعه. هادو ملي كنكريهم الغوفوني اللي كناخد كيتسمى الغوفوني فونسي ruraux, la revenu foncier rural. Donc نمشي دابا نشوف les profits fonciers. شنو هو البروفي foncier؟ Tout simplement ce sont les profits relatifs à leur cession. Ça veut dire ملي كنبيع انا واحد لي موبل ولا واحد الكونستركسيون ولا واحد التيران اغريكول ولا واحد الكونستركسيون يعني اغريكول ولا واحد الماتيريال اكسيتيرا، ملي كنبيعهم لا سيسيون كيتسمى داك الغوفن اللي كناخد ولا داك الربح اللي كناخد كيتسمى البروفي فونسيي. دونك نشوفو دابا لا باز امبوزابل، يعني الكالكول ديال
لا باز امبوزابل ديال لو ريفوني فونسي بروفي فونسي. نبداو بلو ريفوني فونسي. دونك لو ريفوني فونسي عندي جوج، نبدا بالاول اللي هو لو ريفوني فونسي اوربان. بالنسبه لا باز امبوزابل كيتحدد عن طريق اون اجوتون او مونطون برود ديال لويي. اوتوماتيكمون انا ملي كنكري واحد لي موبل à l'état nu ولا واحد الكونستركسيون ولا يعني واحد ليموبل ولا واحد العماره كنكريها، كناخد عليها انيوالمون ولا مونسيوالمون كناخد واحد المونطون. دونك المونطون بروت ديال هو انيوال اللي كناخد انايا، كنزيد عليه لي ديبونس يعني او اجوتون كنزيد عليه لي ديبونس انكومبون نورمالمون au propriétaire et qui sont supportés par le locataire. donc les charges اللي يعني نورمالمون لوجيكمون خص البروبريتير المالك ديال ديك المبل هو اللي خصو يتحملهم، ولكن خلصوهم للكرايه دوك اللي كاريين كيتسمى سيبورتي بار لوكاتير. وكنقص غوترونشون لي ديبونس سيبورتي بار لو بروبريتير pour le compte du locataire. ça veut dire ان كنقص لي شارج اللي لوجيكمون خص الكرايه اللي يخلصوهم، بحال السانديك بحال الكارتيناج بحال اكسيتيرا، ولكن خلصهم المالك البروبريتير. سي بون. دونك en général la formule le revenu foncier urbain brut est égal au montant brut du loyer plus les dépenses à la charge de la propriétaire mais supportées par le locataire ناقص moins les dépenses à la charge du locataire mais supportées par le propriétaire. نمشي دابا للغوفوني الثاني اللي هو الغوفوني فونسي رورال ولا رورو. دونك سي لو مونطون دي لوايي دي بروبريتي اغريكول. دونك ملي كنكري انا واحد البروبريتي اغريكول، داك لو مونطون اللي كناخد انايا انيوالمون ديال اللوكاسيون، دونك هو لا باز امبوزابل كيولي الغوفوني فونسي رورال بروت ايتيغال مونطون بروت دي لوايي. دونك انا حددت الغوفوني فونسي اوربان بروت وحددت الغوفوني فونسي رورال بروت. دونك دابا نمشي للمرحله الثانيه. بالنسبه للغوفوني فونسي اوربان بروت كنابليكي يعني واحد لاباتمون كنابليكي واحد لاباتمون ديال 40% 40% sur le revenu foncier urbain brut. دونك اشنا هي هاد لاباتمون؟ واحد بحال قلنا واحد ديدكسيون ديال 40% كنقصوها. دونك كندير لو ريفوني فونسي اوربان بروت فوا 40%. من بعد كيعطيني واحد ملي كنقص انايا هاد 40%، دونك ديك الساعه كنلقى واحد لو ريفوني فونسي اوربان نت. دونك بلاصه ما ندير الكالكول، يعني كندير لو ريفوني فونسي اوربان نت égal le revenu foncier urbain brut ناقص le revenu foncier urbain brut fois l'abattement ديال 40%. bon automatiquement باش نلقى le revenu foncier urbain net كندير le revenu foncier urbain brut fois 60%. donc 100 ناقص 40 كتبقى 60. سي بون. نفس الطريقه غنديرها مع le revenu foncier rural brut. دونك كنابليكي حتى هو واحد l'abattement ديال 40%. دونك إلا بغيت لو ريفوني فونسي رورو ولا رورال نت كندير لو ريفوني فونسي رورال بروت فوا 60%. دونك كنمشي دابا للبروفي فونسي. بروفي فونسي يعني إلا بغيت لا باز امبوزابل ديالو كيتسمى البروفي نت امبوزابل. البروفي نت امبوزابل هذاك الاول كيتسمى لو ريفوني يعني فونسي نت، هذا كيتسمى البروفي نت امبوزابل. هذا هو لا باز امبوزابل. اشنا هو هذا البروفي نت امبوزابل؟ هو البري دو سيسيون نت ناقص لو كو داكيزيسيون ريفالوي. سي بون. دونك اشنا هو هذا البري دو سيسيون؟ كما قلنا في البروفي فونسي هو ملي كنبيع واحد التيران واحد لي موبل. سي بون. ملي كنبيعو واحد لي موبل ولا واحد التيران ولا واحد البروبريتي اغريكول اكسيتيرا. سي بون. دونك اشنا هو البري دو سيسيون نت؟ الثمن باش بعنا. C'est le prix de cession diminué des frais de cession. Donc le prix de cession راه عرفنا شنو هو البري دو سيسيون، هو الثمن ديال البيع، ولكن شنو هو البري دو سيسيون نت؟ هو البري دو سيسيون نت ديمينوي كنقصو منو لي فري دو سيسيون المصاريف ديال البيع. دونك البري دو سيسيون نت est égal لو بري دو سيسيون ناقص لي فري دو سيسيون. نمشيو دابا لو كو داكيزيسيون
révaluer. اشنا هو هذا le coût d'acquisition révalué. هو le coût d'acquisition fois le coefficient de réévaluation. C'est bon. بالنسبة le coefficient de réévaluation هو واحد le taux واحد le montant واحد le coefficient كيكون fixe كيتعطى هو. C'est bon كيتعطى في التمرين. دونك اشنا هو le coût d'acquisition. Le coût d'acquisition هو كما معروف au niveau comptable هو le prix d'acquisition زائد les frais d'acquisition. C'est bon. Donc هما au niveau هنايا au niveau ديال le revenu et profit foncier هاد لي فري هادو يعني كيكونوا فيكس كيتعطاو فيكس سافودير ان لي فري داكيزيسيون كيتحسبوا عن طريق يعني البري 15% من البري داكيزيسيون دونك عندي البري داكيزيسيون فوا 15% يعني كيكون واحد لو طو فورفيتير ولا لي فري فورفيتير ديال 15% سي بون دونك كناخد البري داكيزيسيون باش شريت فوا 15% هادوك هما لي فري سي بون دونك كناخد انا يعني شنو هو لو كو داكيزيسيون لو كو داكيزيسيون هو البري داكيزيسيون زائد le prix d'acquisition fois 15 c'est bon نمشيو دابا يعني الكالكول ديال لي ار دي دونك انا لقيت لا باز امبوزابل دونك دابا غنحسب لي ار دي دونك عندي لو ريفوني فونسي وعندي البروفي فونسي دونك بالنسبه للريفوني فونسي لا باز امبوزابل كما قلنا هو الريفوني فونسي نت دونك انا عندي جوج انواع عندي الأوربان و رورال دونك كنجمعهم بجوج دونك لو ريفوني فونسي امبوزابل هو لو ريفوني فونسي أوربان نت بلس لو ريفوني فونسي رورال نت سي بون الا بغيت نحسب ليار ديالي خصني نطلق من جوج ديال المراحل نحسب ليار بروت عاد ليار دو دونك ليار بروت au niveau ديال لو ريفوني فونسي هي لو ريفوني فونسي امبوزابل ولا المجموع ديال لي ريفوني فونسي نت فوا كنابليكي لو باغيم ديال ليار ديال العادي اللي كنعرف دونك كنشوف لو ريفوني فونسي امبوزابل فين جا في لي طرونش يعني في لو باغيم ديالي واش قل من 30 واش فوق من 30 وبين 30 و 60 واش بين اكسيتيرا سي بون كنشوف واش نوط واش 34% واش 38 وكنقص الصوم ا ديدوير سي بون هنا نلقى واحد ليار بروت من بعد كندوز للمرحله الثانيه اللي هي ليار دو كنابليكي كنحسب ليار دو ولا ليار نت هذاك اللي خصني نخلص انايا دونك ليار نت او بيان ليار دو هي ليار بروت اللي حسبت قبل ناقص لي ديدكسيون سور امبو اشنو هما لي ديدكسيون سور امبو كما شفنا هما الكريدي دامبو بيان امبو اترونجير ولا الشارج فاميليال اكسيتيرا دونك عندي ثلاثه سي بون عندي ثلاثه الا كاينين في التونه كندخلهم سي بون لي ديدكسيون سور امبو اللي معروفين بالنسبه للمينيموم ما عندوش مينيموم بالنسبه للريفوني فونسي ما كاينش المينيموم دونك كنحسب لي ار دو هي اللي كنفيرس هي اللي كنخلص من بعد كنمشي لي بروفي فونسي بالنسبه لا باز امبوزابل ديال هو يعني البروفي نت امبوزابل دو سيسيون كان يعني واحد لابريفياسيون ديال بي ان اي كيساوي البري دو سيسيون نت ناقص لو كو داكيزيسيون ريفالي اللي قلنا قبل دونك هو الا بغينا نحسبوا لي ار دو ديالو يعني ما فيهاش لي ار بروت كنمشيو اوتوماتيكمون لي ار دو دونك لي ار نت بين لي ار دو ايتيغال هاد لا باز امبوزابل هذا اللي هو لي بروفي نت امبوزابل دو سيسيون فوا 20% اللي هو لو طو فيكس كيكون لو طو فيكس سي بون 20% كيكون لو طو فيكس ولكن هو عنده واحد لي مينيموم بحال كدير لا كوتيزاسيون مينيمال دونك خصو ما يفوتش هاد يعني ما يكونش قل من هاد المينيموم هذا دونك اش كناخد البري دو سيسيون داك الثمن باش بيع لو بري دو سيسيون ماشي لو بري دو سيسيون نت لو بري دو سيسيون يعني قبل ما نقص انا لي شارج او بيان لي شارج دو سيسيون لي فري دو سيسيون دونك لو بري دو سيسيون فوا 3% كيعطيني واحد المونطون كنقارنو مع البروفي نت امبوزابل فوا 20% اللي كبير فيهم هو اللي كنخلص دونك ندوز دابا لواحد لابليكاسيون باش نفهم مزيان هادشي هذا. Au titre de l'année 2019, M. Rachid marié et père de 4 enfants, de moins de 25 ans, est un propriétaire immobilier et le possède. Donc, un des éléments, un de l'immeuble, un de terrain agricole, un de la maison. C'est bon? Donc, بالنسبة لل'immeuble, هاد l'immeuble هادي كتكون من 8 ديال les appartements, يعني non meublés à usage d'habitation qui sont donnés
ou location pour 2000 dirhams par mois chacun. دونك عنده ثمنية ديال لي بارتومون كيكريهم ب2000 درهم كل وحدة. دونك نو مeublé سي بون. دونك كنهضرو على le revenu foncier. Tous les appartements étaient occupés. دونك كاملين خدامين يعني داخلين في الكرا على طول العام 12 شهر. دونك حتى كلشي خدام. Les frais de réparation s'élèvent à 25 000 dirhams, 25 000 dirhams supportés par les locataires. Donc on a les frais de réparation ديال 25,000 درهم خلصوهم يعني les locataires. On a les frais de syndic et de gardiennage s'élèvent à 37 000 dirhams supportés par le propriétaire. عندي مصاريف ديال السنديك والكارديان ديال 70,000 درهم خلصهم المالك البروبريتير ديال لي مeubles. Un terrain agricole loué à un éleveur, ça veut dire l'agriculteur. Loyer global au titre de 2019, 36 000 dirhams. Donc location annuelle, 36 000 dirhams. بالنسبة la maison, واحد la maison ديال monsieur Rachid, واحد la maison. نهار 18/9/2019. Monsieur Rachid cédait la maison pour 500 000 dirhams, acquis en 2005 pour 230 000 dirhams. دونك واحد الدار كان شراها ب200,000 درهم نهار 18/9/2019 باعها ب500,000 درهم. عطانا الكويفيسيون دو ريفالواسيون ابليكابل في داك العام هو 1.201. دونك قالك السؤال ديتيرميني لو ريفوني فونسي جلوبال. من بعد قالك كالكوليير دو sur les revenus fonciers pour l'année 2019. السؤال 3 déterminer le profit foncier net imposable. السؤال 4 calculer du sur le profit foncier pour l'année 2019. دونك نلقاو الريفوني ونحسبو ليير ونلقاو البروفي ونحسبو ليير ديالو. سي بون. دونك نبدا بلا سوليسيون ديالي. السؤال الاول déterminer le revenu foncier global. دونك غنبدا بالريفوني فونسي نت. دونك نبدا بالأوربان هو الاول لو ريفوني فونسي أوربان. Donc, كما كنعرفو le revenu foncier urbain brut هو le montant brut du loyer plus les dépenses à la charge du propriétaire mais supporté par le locataire ناقص les dépenses à la charge du locataire mais supporté par le propriétaire. في الحالة ديالنا حنا قلنا عندنا 8 ديال لي زابارتمون كانوا على لي موبل دابا لي موبل حيت هي كانت داخلة في le revenu foncier urbain كتكرا ب2000 درهم يعني دوك لي زيموبل كيتكراو ب2000 درهم كل شهر. انا عندي عام دونك 12 شهر عندي 8 ديال لي زيموبل دونك 2000 فوا 8 فوا 12 زائد لي ديبونس على شارج دو بروبريتير مي سيبورتي بار لو لوكاتير. دوك لي فري دو ريباراسيون نورمالمون خص لو بروبريتير هو اللي خصو يخلصهم ولكن لو لوكاتير هما اللي يخلصوهم دونك كنزيدوهم 25 وكنقص لي ديبونس او بيان لي شارج اللي خص لو لوكاتير خص البروبريتير هو اللي يتحملهم ولكن خص زعما لو لوكاتير اللي خصو يتحملهم ولكن خلصهم البروبريتير ديال يعني لي فري دو سانديك دو غارديناج خص اللوكاتير اللي يخلصهم. هداك اللي كاري هو اللي خصو يخلص هاد لي ديبونس ولكن في الحاله ديالنا يعني خلصهم البروبريتير دونك خصني نقصهم. دونك كيعطينا واحد 180,000 درهم هو لو ريفوني فونسي اوربان بروت. سي بون. دونك دابا نمشي للنت كما قلنا الا بغيت نحسب من الريفوني فونسي اوربان ولا رورال بروت ندوز للنت خصني نحيد واحد لاباطمون ديال 40%. دونك اش كندير كناخد هاد الريفوني بروت هاد الفونسي اوربان ولا رورال بروت فوا 60% باش نحيد لاباطمون ديال 40%. دونك في هاد الحاله كندير 180,000 درهم فوا 60% كيعطيني 108,000 درهم. دونك هذا هو الريفوني فونسي اوربان نت. نمشي دابا للريفوني فونسي رورو ولا رورال. دونك في هاد الحالة ما كنزيد لا لي شارج ما كنقص اوتوماتيكمون لو ريفوني فونسيي رورال ولا رورو بروت يتيكال هو المونطون دي بروت ديال لوايي اللي هو 36,000 درهم. دونك داك التيران اغريكول سي بون حيتاش ملي كندير لوكاسيون ديال واحد البروبريتي اغريكول اوتوماتيكمون كنهضر على لو ريفوني فونسيي رورال. دونك نت الريفوني فونسيي رورال نت هو كنحيد لاباطمون ديال 40% دونك كنضرب في 60%. 36,000 و 60% كتعطيني 21,600 درهم.
Donc, le revenu foncier imposable ou bien le revenu foncier global هو يعني مجموع ديال لي نت urban net plus le rural net اللي هو 108,000 زائد 21,600 كيعطيني واحد الرevenu foncier imposable ديال 129,600 129,600 درهم. بالنسبة للسؤال التالي قال لك حسب لي ليير اللي متعلق بهاد لو revenu foncier. دونك ليير دو sur le revenu foncier. دونك كيما كنعرفو في ليير بروت ملي كنلقى لا باز امبوزابل اللي هو الغوفوني فونسي امبوزابل كنابليكي لو باغيم ديالي. دونك كنشوف داك 129,600 فين جات في لو باغيم، جات في لو طرونش ديال 34%. دونك لوطو هو 34%، كندير 129,600 فوا 34% ناقص واحد الصم غادي تبيع ديال 17,200 كيعطيني واحد ليير بروت ديال 26,864 درهم. دونك دابا غندوز حيتاش عندي جوج ديال لي زيتاب كنحسب البروت عاد النت او بيان دو. دونك ليير دو او بيان ليير نت ايتيغال هي ليير بروت ناقص لي شارج ناقص لي روتونو او بيان لي شارج او بيان لي ديدكسيون سور امبو. يعني في هاد الحالة عندي واحد اللي هو لي شارج دو فامي شارج فاميليال. هاد مسيو رشيد هذا يعني مزوج عندو 4 ديال الدراري صافي 5 هما في المجموع، لا ليميت هي 6 ديال الاشخاص. دونك كنقص انايا للشارج فاميليال اللي هي 5 فوا 360 كنضرب 26,864 ناقص 5 فوا 360 كيعطيني واحد ليير نيت وبيان ليير دو اللي خصو يخلص ديال 25,064 درهم. هاد ليير غادي خصها تفيرسا خصها تخلص افون لو 31/3/2020. نمشي دابا للسؤال هذا قالك نحدد لو بروفي فونسي نيت امبوزابل. كما عرفنا في الكور دونك لو بروفي نيت امبوزابل هو البري ديسيسيون نيت ou bien le prix net de décision ناقص le coût d'acquisition réévalué. سي بون. دونك اشنا هو البري ديسيسيون نيت اشنا هو الكو داكيزيسيون ريفاليو نبدو كل واحد بوحدو. دونك البري ديسيسيون يعني نشوف بعدا اش بعت هنايا في هاد لي زيليمون. بعت مسيو رشيد باع الدار لا ميزون. دونك البري ديسيسيون هو 500,000 درهم. دابا غنمشي نشوف وما عنديش يعني وما عنديش لي فري ديسيسيون اوتوماتيكمون. دونك البري ديسيسيون نيت هو 500,000 درهم. كنمشي لو كو داكيزيسيون هو كما شفنا هو البري داكيزيسيون بليس لي فري داكيزيسيون. قلنا لي فري داكيزيسيون هو واحد يعني لي فري فورفيتير ديال 15% ديال البري داكيزيسيون. دونك البري داكيزيسيون بليس 15% يعني فوا البري داكيزيسيون اللي هي 264,500 هو لو كو داكيزيسيون. هنا البري هو 230,000 زائد 15% من هاد 230,000 اللي هي 264,500. دونك ملي كنلقى لو كو داكيزيسيون غنلقى دابا لو كو داكيزيسيون ريفاليي. دونك لو كو داكيزيسيون ريفاليي هو لو كو داكيزيسيون فوا لو كوفيسيون دو ريفالواسيون. هاد الكوفيسيون قلنا هو 1.201. دونك لقينا حنا لو كو اللي هو 264,500 دونك فوا 1.201 كيعطينا واحد لو كو داكيزيسيون ريفالوي ديال 317,664.5 درهم. دونك البروفي نيت امبوزابل ديالي كما قلنا هو البريتيسيون ناقص لو كو داكيزيسيون ريفالوي اللي هي 500,000 اللي هو البريتيسيون نيت حيتاش ما عنديش لي فري باش نقصهم. دونك 500,000 ناقص 317,664.5 كيعطيني 182,335.5 درهم. من بعد غنكالكولي ليير دو سور هاد البروفي هذا. دونك كما قلنا او نيفو ديال لي بروفي فونسي ديما ليير دو هي 20% واحد لو طو فيكس. كناخد لا باز امبوزابل اللي هو لو بروفي نيت امبوزابل او بيان لي بروفي فونسي امبوزابل فوا 20% واحد لو طو فيكس كيعطيني يعني واحد ليير دو ديال 36,467.1 درهم. ولكن قبل ما نفيرسي انا هاد المونطون هذا ديال ليير دو خصني اوتوماتيكمون نحسب واحد لو مينيموم بيان واحد لا كوتيزاسيون مينيمال نشوف واش ما كبير واش ما مونطون كبير من هاد المونطون ديال ليير. دونك كما شفنا لو مينيموم هو لو بريتيسيون فوا 3% لو طو فيكس. دونك 500,000 فوا 3% كيعطيني 15,000 درهم.
اوتوماتيكمون كنلاحظ بلي ليير دو كبر من هاد المونطون هذا. دونك ليير ابيي او بيان ليير دو اللي خص يخلص هاد المسيو رشيد هو 36467.1 درهم. هاد المونطون خصو يتفيرسا spontanément par monsieur Rachid dans les 30 jours qui suivent la date de session. النهار فاش باع، النهار فاش دار لا سيسيون، سي بون خصنا في ديك 30 جور اللي جايه، داك الشهر اللي جاي خصو يخلص قبل ما يفوت داك 30 قبل ما يفوت الشهر اللي جاي. دابا غندوزو لي زوطخ ريفوني اللي هو ريفوني او بروفي دي كابيتو موبيليي. دونك كيما شفنا في الاول نيت عندنا الريفوني وعندي البروفي، دونك خصني نفرق بين هادوهم. شنو هو الريفوني دو كابيتو موبيليي وشنو هو البروفي دي كابيتو موبيليي؟ بالنسبه للريفوني دي كابيتو موبيليي هما يعني اون ديستانغ دو تيب، يعني جوج لي ريفوني. عندي لي برودوي دي زاكسيون او بار سوسيال اي ريفوني اسيميلي، وعندي لي برودوي دو بلاسمون ا ريفوني فيكس. دونك باش هنا نعطيكم يعني واحد ديفينيسيون بسيط، يعني on distingue deux types de revenus, عندي dividendes وعندي les intérêts. Donc les produits des actions ou parts sociales et revenus assimilés, ce sont les dividendes et les autres produits de participation à caractère variable. علاش à caractère variable؟ حيت انا ملي يعني كنكون شريك في واحد الشركه، يعني كنشري من عندها des actions ou bien les titres de participation، الديفيدوند اللي غيجيني انايا في الاخر ديال العام ما كيكونش فيكس، على حسب البينيفيس ديال ديك الشركه شحال. دونك كيكون يعني ا كاركتير فاريابل. سي بون، هادو هما لي برودوي زاكسيون او بار سوسيال اي ريفوني اسيميلي. بالنسبه لي برودوي دو بلاسمون ا ريفوني فيكس سو سون لي زانتيري دوبليغاسيون. حيتاش كاين فرق بين لي زاكسيون و لي زوبليغاسيون. لي زاكسيون يعني كنشارك بهم في واحد الشركه، في الاخر كيجيني اش؟ لي ديفيدوند. اما لي زوبليغاسيون ملي كنشارك يعني كنشريهم من واحد الشركه، في الاخر كيجيني اش؟ كيجيني لي زانتيري. علاش؟ حيتاش واحد الشخص شرا لي زوبليغاسيون بحال الا قلنا فورنيسور، واحد الكريونسي كيتسال لديك الشركه، ماشي شريك، كيتسال ليها. دونك اوتوماتيكمون في الاخر ديال العام كيجي واحد لوطو فيكس ديال لي زانتيري. علاش كيتسموا لي برودوي دو بلاسمون ا ريفوني فيكس؟ دونك كاين واحد الريفوني بين لي زانتيري كيكون بواحد لوطو فيكس، داكشي اللي حددو في الاول. باغ اكزومبل انا شريت 100 ديال لي زوبليغاسيون، كنحدد باللي خصني في الاخر ديال العام ناخد واحد 3% ديال لي زانتيري من داكشي اللي يعني من دوك لي زوبليغاسيون اللي شريت. سي بون، دونك 3% من دوك 100 لي زوبليغاسيون اللي شريت بغيتها تكون دي زانتيري خصني ناخدها، كتكون فيكس كتجيك. سي بون، ماشي بحال لي ديفيدوند يعني كيكونوا فاريابل على حساب البينيفيس ديال الشركه. بالنسبه لي بروفي دي كابيتو موبيليي، ce sont les profits relatifs à leur cession. Ça veut dire كيما شفنا في les revenus fonciers، هنايا ملي كنبيع انا هاد ليزاكسيون بين هاد ليزوبليغاسيون، ملي كنبيعهم كيجيني واحد البروفي وبين واحد الريفوني، اونتر بارونتيز واحد الريفوني كيتسمى بروفي. سي بون، دونك ce sont les profits relatifs à leur cession. Ils constituent de la différence entre le prix de cession diminué par les frais de cession et le prix d'acquisition augmenté des frais d'acquisition. دونك اشنا هما هاد البروفي هادو؟ هو داك الثمن باش بعت ناقص المصاريف باش بعت، ناقص يعني الفرق بين هاد البري دو سيسيون ناقص لو بري داكيزيسيون اوغمونتي دي فري داكيزيسيون، داكشي باش شريت زائد المصاريف باش شريت في الاول. سي بون، هادا هما البروفي دي كابيتو موبيل. نمشيو دابا لا باز امبوزابل اي كالكول دو ليير دو. بالنسبه لي ريفوني دي كابيتو موبيلي، نبداو بلي برودوي زاكسيون او بار سوسيال اي ريفوني اسيمي، سا فادير لي ديفيدوند. نبداو بلي ديفيدوند. دونك هاد لي ديفيدوند هادو يعني ces revenus supportent une retenue à la source de 15% libératoire de l'IR. Taxe de produit des actions كتسمى TPA, taxe de produit des actions. دونك انا ملي كنربح يعني كيجيوني لي ديفيدون ملي كيوصل لاخر العام، واحد الشركه كدير لافيكتاسيون دو ريزولتا، انا شريك معاهم، يعني شريت من عند ليزاكسيون، انا شريك معاهم، شريت دو برودوي يعني لي تيتر دو بارتيسيباسيون ديال ليزاكسيون اكسيتيرا، كيجيني واحد الديفيدون. داك الديفيدوند خصني نخلص عليه واحد الضريبه، واحد الغوتوني على سورس ليبيغاتوار دو ليير. سا فيدير انني خصني نخلصها للدوله. هادشي اللي كتعني ليبيغاتوار، خصها ترجع للدوله فكتخلص. سي بون، ديال 15% كتسمى تي بي.
واللي متبع معايا لي فيديو من الاول راه كنت هضرت عليها في الاول هذاك الشيء علاش كنقولوا لي ديفيدوند سون اكزونيري او نيفو ديال لياس. علاش كنقولوا ديفيدوند اكزونيري؟ حيتاش ديجا عليها واحد التي بي هنايا ديجا كتخلص، دونك ما جاتش انني نخلص عليها الضريبه جوج المرات. سي بون. دونك لي ديفيدوند عليها واحد الضريبه ديال 15%. دونك ليير دو او نيفو ديال هاد لي برودوي زاكسيون او بار سوسيال لي ريفونو اسيميلي او بيان لي ديفيدوند هي ديفيدوند، يعني المونطون ديال الديفيدوند فوا 15%. ماشي ديفيدوند نت، الديفيدوند يا اما ديفيدوند بروت يا اما ديفيدوند. اما الا قال لك ديفيدوند نت سافو ديجا تحيدت منها هاد 15%. نمشي لثاني حاجه هي لي برودوي دو بلاسمون ا ريفوني فيكس. كما قلنا هما دوك لي زانتيري. سي ريفوني سوبيز ان روتوني على سورس دو. عندي جوج ديال لي روتوني على سورس، واحد ديال 30% وواحد ديال 20%. نشوفو ديال 30%. دونك 30% ليبيغاتوار دو ليير راني خصها تخلص للدولة lorsque le bénéficiaire ne décline pas son identité fiscale. اش كتعني هاد نو ديكلين با سون ايدونتيتي فيسكال؟ سا فو دير كيكون واحد بيرسون فيزيك، يكون بيرسون فيزيك ماشي مورال، ما تكونش شركه، غير بيرسون فيزيك شخص عادي اسيجوتي اليير. سا فو دير خصو يخلص ليير، يعني مفروض عليه ليير، وما يديرش شي اكتيفيتي بروفيزيونيل، يعني يكون شخص عادي ما تكونش عنده شي اكتيفيتي، ما يكونش عنده شي نشاط مهني. سي بون. دونك كيخلص واحد، ملي كيحقق هاد لي زانتيري هادو كيخلص واحد 30% منهم. دونك ليير دو اللي متعلقين بهاد لا طاكس دو برودوي دو بلاسمون ا ريفوني فيكس كندير لي زانتيري بروت فوا 30%. سي بون. هي اللي خص يخلص للدولة. وعندي واحد الغضون على سورس ديال 20% اللي شفناها، يعني ديما كنشوفوها او نيفو ديال لياس او بيان او نيفو ديال ليير، هي نون ليبيغاتوار دو ليير كتسمى الكري دامبو لورسك لو بينيفيسيير ديكلين سون ايدونتيتي فيسكال. العكس ديال الاولانيه، سافو دير ان هاد البيرسون يا اما يكون فيزيك يا اما مورال، يكون اسيجوتي دو ليير ولكن تكون عنده واحد لاكتيفيتي بروفيسيونيل. سافو دير يكون شخص عادي ولكن عنده واحد لاكتيفيتي بروفيسيونيل كيدير شي حاجه، يا اما كيحقق الغوفوني بروفيسيونيل يا اما موظف يا اما اكسيتيرا. سي بون. ولكن هاد لانتيري هاد 20% نون ليبيغاتوار دو ليير. سافو دير انه ما غاديش يخلصها، يعني خصو يحيدها. سافو دير انه هو اللي كيتسالها يعني الادمينستراسيون فيسكال، اولا بصيغه اسهل كريدي دامبو. كريدي دامبو هو يعني هو اللي كيتسال الدوله، خصو يحيدها. دونك داكشي علاش كنديرو او نيفو ملي كنبغيو نكالكوليو ليير دو باش نخلصوها كنحيدو واحد الكري دامبو و بيان غوتوني على السورس ديال هاد 20%. سي بون. شو دابا لي بروفي دي كابيتو موبيليي. الا بغيت نحدد لا باز امبوزابل ديال لي بروفي دي كابيتو موبيليي، دونك كنحسب البروفي نيت امبوزابل اللي هو البري دو سيسيون نيت ناقص البري داكيزيسيون نيت. Les frais de cession et les frais d'acquisition sont généralement des commissions. في هذه الحالة au niveau des capitaux mobiliers, يعني au niveau des titres ou les dividendes, les intérêts, etc. ملي كنهضر على les frais de cession ou bien les frais d'acquisition كنهضر على les commissions bancaires, etc. C'est bon. ملي كنلقى أنا البروفي نيت امبوزابل كنابليكي لو طو. عندي جوج ديال لي طو أساسيين، عندي 15% و 20%. 15% pour les profits nets résultant des cessions d'actions cotées en bourse. C'est bon. كنهضر يعني 15% ملي كيكونوا لي زاكسيون، ملي كنبيع لي برودوي لي زاكسيون او بار سوسيال ملي كنبيع لي زاكسيون، ولكن بشرط يكونوا كوتي اون بورس، دونك محطوطين في البورصه. سي بون. الا قال لك نون كوتي صافي ما كنهضرش هنايا، ملي كيقول لك كوتي اون بورس كنهضر على 15%. سي بون. بالنسبه ل 20% pour les profits nets résultant des cessions d'obligations et autres titres de créances ainsi que les actions non cotées en bourse. هذا 20% ديالاش ملي كنبيع لي زوبليغاسيون، هادي متفقين عليها. ملي كنبيع لي زوبليغاسيون اوتوماتيكمون كنلقى باللي بعت اوبليغاسيون كنطبق لوطو ديال 20%. وحاجه اخرى ملي كنلقى لي تيتر et autres titres de créance، يعني autres titres de créance هما اللي كيشبهوا لي زوبليغاسيون، يعني لي تيتر اللي كيعطيونا في الاخر لي زانتيري.
ماشي لي ديفيدوند ainsi que les actions non cotées en bourse. هضرنا في الاول قلنا 15% ديال ملي كنبيعو لي زاكسيون كوتي اون بورس، ولكن ملي كنبيع لي زاكسيون نون كوتي اون بورس كنطبق 20%. دونك 20% ديال لي زوبليغاسيون وديال لي زاكسيون نون كوتي او بورس، 15% فقط ديال لي زاكسيون كوتي اون بورس. نديرو دابا واحد لابليكاسيون باش تفهمو. Monsieur Ahmed a acquis en octobre 2018 les titres suivants. شرى 400 actions pour 600 dirhams l'une الواحد. Commission d'acquisition هو 0,5% de prix d'achat, de prix d'acquisition. 75 obligations pour 9800 dirhams l'une. Taux d'intérêt annuel 7%. Commission d'acquisition 0,6% de prix d'achat. Au cours de l'année 2019, les actions cotées en bourse, les actions cotées en bourse, lui a rapporté un dividende de 25 dirhams par action. Donc les actions qui rapporté un dividende de 25 dirhams par action. En fin d'octobre 2019, M. Ahmed a encaissé les intérêts sur obligations. Donc les intérêts اللي ديال 7% راه انكيساو في octobre 2019. C'est bon. À l'inventaire de l'année 2019, M. Ahmed Sidé باع 250 actions cotées 700 درهم l'une. عند الكوميسيون سيسيون 1% من البري سيسيون، هذاك هو الكوميسيون سيسيون 1%. 30 obligations à 12000 dirhams l'une. يعني الكوميسيون هو 0,75 من البري سيسيون. بالنسبة للترافاي فاي قال لك كالكوليير سور ريفوني دي كابيتال موبيليي و كالكوليير سور بروفي دي كابيتال موبيليي. سا فو دير نحسب ليير ديال الريفوني يعني دوك لي زاكسيون ديك لو ديفيدوند اي لي زانتيري، و لي بروفي هما ملي كنبيعهم. دونك بالنسبة ليير سور لو ريفوني دي كابيتال موبيليي، دونك كنبدا بلي زاكسيون ديالي. دونك اشنو هما كنحسب لي ديفيدوند ديالي حيتاش لا باز امبوزابل في ليير بالنسبة لي ريفوني دي كابيتال موبيليي هما لي ديفيدوند او بيان لي زانتيري. كنبدا بلي زاكسيون دونك كنهضر على لي ديفيدوند. دونك لا باز امبوزابل هما لي ديفيدوند، كنحسب لي ديفيدوند. قال لك اسيدي راه يعني كيرابورتي واحد الديفيدوند ديال 25 درهم في كل ديفيدوند في كل اكسيون. دونك انا عندي 400 اكسيون، دونك 400 في 25 دونك 10000 درهم ديال لي ديفيدوند. دونك كنحسب تي بي اللي هي ليير دو، كندير 10000 في 15%. علاش 15% تساوي 1500 درهم؟ علاش 15%؟ حيتاش لي زاكسيون سون كوتي اون بورس. بور لي زوبليغاسيون عندي لي زانتيري ديال 75، يعني كنحسب لي زانتيري اللي باز امبوزابل. عندي 75 اوبليغاسيون فوا يعني الثمن ديال كل اوبليغاسيون اللي هو 3800، يعني كيروبورتو لنا في العام واحد لوطو ديال 7% ديال لي زانتيري. دونك كندير 75 فوا 9800 فوا 7%، دونك يعني كيرجعو لنا واحد كيرجعو لنا لي زانتيري ديال 51450 درهم. دونك نحسب انايا تي بي بي ار اف او بيان لي ار دو كتساوي 51450 فوا 30% كتساوي 15435 درهم. علاش هنايا درنا 30%؟ حيتاش مسيو احمد بيرسون فيزيك نيكزارسونس اوكين اكتيفيتي بروفيسيونيل كما قلنا في الكور. ملي كيكون يعني اسيجيتي اليير وكيكون بيرسون فيزيك وما عندوش حتى اكتيفيتي بروفيسيونيل كنطبق 30%. او لا ملي كيقولنا في التمرين باللي هاد الشخص هذا يعني نو ديكلين با سون ايدونتيتي فيسكال. نمشيو دابا للسؤال الثاني يعني المتعلق بلي بروفي دي كابيتال موبيلي نحسبو ليير دو. دونك ملي بعت لي زاكسيون وملي بعت لي زوبليغاسيون، دونك بروفي يعني دي جيستيون دي زاكسيون. دونك كنحسب البريسيسيون ديالي. البريسيسيون هو 250، يعني شحال بعت انا؟ بعت 250. شحال بعتهم 700 درهم لواحد. دونك كندير 250 فوا 700 اللي هي 175 الف درهم. نحسب لي فخي سيسيون ديال لي كوميسيون سيغ سيسيون، قلنا هما 1% من البري سيسيون. كندير 175 الف درهم فوا 1% كيعطيني 1750 درهم.
نمشي دابا نحسب البري داكيزيسيون. البري داكيزيسيون هو كيما قلنا شرينا 200، يعني البري داكيزيسيون يعني ملي كنهضر على لو بروفي كنشوف داكشي اللي بعد، ماشي كلهم، هي داكشي اللي بعد. دونك كنجبد البريسيسيون ديال داكشي اللي بعد زائد البري يعني وكنجبد البري داكيزيسيون ديال داكشي اللي بعد بوحدو. دونك 250 فوا 600 كتعطيني 150 ألف درهم. دونك لو كوميسيون سور اكيزيسيون يعني لي فخي داكيزيسيون هما قالك 0.5%، دونك كندير 150 ألف درهم فوا 0.5% كيعطيني 750 درهم. دونك البروفي نيت سور سيسيون كيما قلنا في لا فورمول هو البري دو سيسيون نيت ناقص البري داكيزيسيون نيت. دونك بروفي نيت سور سيسيون هو 175 ألف درهم اللي هو البري دو سيسيون ناقص لي كوميسيون ديال لي فخي دو سيسيون. دونك 175 ألف ناقص 1750 ناقص يعني البري داكيزيسيون زائد يعني لي فخي داكيزيسيون اللي هي 150 ألف درهم زائد 750 كنقصهم كاملين كيعطيني 22500 درهم اللي هو لا باز امبوزابل ديال لي بروف. دونك دابا كنحسب لي ار دو. دونك لي ار دو او نيفو ديال لي بروفي نيت سور سيسيون دونك كندير 22500 اللي هو البروفي نيت سور سيسيون فوا 15% كيعطيني 3375 درهم. دابا غنمشي لي زوبليغاسيون. علاش تماك 15% يعني حيتاش كنهضر على لي زاكسيون سي بون حيتاش لي زاكسيون. دونك دابا غنمشي نشوف لي برودوي او بيان لي بروفي دو سيسيون دي زوبليغاسيون. دابا نهضر على لي زوبليغاسيون. دونك البري سيسيون دي زوبليغاسيون يعني 30 بعد 30 دي اوبليغاسيون ب 12000 درهم لواحد كيعطيني 300000 درهم. عندي لو كوميسيون سور سيسيون اللي هو 300000 درهم 0.75% كيعطيني 2700 درهم. كنمشي للشق الثاني هو البري داكيزيسيون كنشوف شحال بعت لي هما 30 بشحال شريتهم 9800 اللي هي 224 ألف درهم. كنشوف لي فخي داكيزيسيون اللي هما 0.6% من البري داكيزيسيون اللي 294 ألف فوا 0.6% اللي هي 1764. دابا غنشوف البروفي نيت سور سيسيون ديال هاد لي زوبليغاسيون اللي هو البري سيسيون نيت دي زوبليغاسيون ناقص البري داكيزيسيون نيت دي زوبليغاسيون كيعطيني واحد يعني كندير 360 ألف ناقص 2700 ناقص 294 ألف ناقص 1764 يساوي 61536 درهم. دونك دابا غنحسب لي ار دو كتساوي 61536 مضروبة في 20%. علاش 20%؟ حيت كنهضر على لي زوبليغاسيون. في الاول درنا او نيفو ديال لي زاكسيون درنا 15%. علاش؟ حيتاش لي زاكسيون او حيتاش كوتي اون بورس، و الثانيه حيتاش دي زوبليغاسيون دونك 20% اوتوماتيكمون تلقى 12307.2. دونك التوتال ديال ليير دو اللي خصو يخلص هاد مسيو احمد يعني كنجمعهم كنجمع ليير دو ديال سور لي ريفوني وكنجمع ليير دو سور لي بروفي اللي هي 1500 الاولى زائد 5375 زائد 3375 زائد 12307.2 كيعطيني واحد المونطون ديال 32557.2 اللي خصو يخلص مسيو احمد. نتمنى تفهموا هاد لي زوطخ ريفوني وتفهموا هاد لابليكاسيون هذا. ان شاء الله ندير معكم واحد البارتي براتيك ندير فيها مجموعه ديال التمارين باش تفهموا مزيان. السلام عليكم.